السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي قناه شهوات سميره ونرمين. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. بالنسبه للوصفه ديال اليوم عندنا كيك الالماني بالكريمه ديال الحامض، كيجي رائع خفيف ولذيذ وسهل في المتناول. نمروا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير عندنا 4 البيضات يكونوا بحراره المطبخ، معلقه كبيره ديال العصير ديال الحامض، كاس ديال السكر سنيده، بشور ديال الحامضه، قبصه الملحه، 2 كيسان ديال الدقيق، خماره فئه 8 غرام، ساشيه ديال الفاني، وشرائح ديال اللوز او اللوز افيلين. مروا الطريقه. خديت اناء نوضع فيه البيض من احسن يكون كبير شويه، نزيد عليه السكر فاني والسكر الخشن، يعني دائما كنعبروا بكاس العنبه وقبيصه الملحه. غنطرب هاد المكونات مزيان، طربهم بالطراب الكهربائي حتى يتضاعف الحجم ديالهم ويصبح اللون ديالهم مايل للبيوضه. كيجي على هاد الشكل، كيجي الخليط ديالي عاقد وكيتضاعف الحجم ديالو. من بعد غنضيف القشور ديال الحامضه اللي محكوكه بحكاكه رقيقه، ومعلقه كبيره ديال الحامض ديال العصير ديال الحامض. غنستمر في التطراب. من بعد غنغربل الدقيق مع الخماره ونضيفهم تدريجيا. صافي غندير الجزء الاول ديال الدقيق ونطرب غير شويه، يعني ما كنبالغش في التطراب باش ما تيبسش لينا الكيك ديالنا. يعني هاد الجينواز كيجي رائع حيت ماشي كيكه عاديه، ما فيهاش الزيت نهائيا، كتجي بحال الجينواز. صافي غنضيف الكميه الثانيه ديال الدقيق ونخلط غير شويه، يعني ما تخلطوش بزاف. صافي من بعد ما خلطها، هذا هو القوام ديال العجين ديالنا، كيجي على هذا الشكل. صافي غناخذ المول. بالنسبه للمول ديالي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. انا خديت هذا المول عنده القاعده كتحرك، والقطر ديالو تقريبا 24، كيكون شويه كبير وما حاجتناش بالكيك يكون منفوخ بزاف، يعني راه ما كيجيش منفوخ بزاف حيت غنعمرو بالكريمه لداخل، يعني ما كاينلاش يكون منفوخ بزاف فوق القياس، كيجي خفيف هذا الكيك. صافي من بعد ما خويت العجين ديالي في المول كنحركو، كنضرب واحد جوج ضربات هكا فوق سطح العمل باش ما يجونيش دوك الفراغات في الكيك. غناخد اللوز افيلي او شرائح اللوز، غنديرهم من الفوق، غنحاول نوزعهم مزيان، كيكون شويه بزايد. صافي كنحط انايا اللاطه ديالي او المول ديالي في الفران، عاد كنشعلو، يعني الكيك ديالي كنطيبوه في الفران يكون بارد، كنشعلو على درجه حراره متوسطه من الفوق لتحت. كنقول من الفوق لتحت بالنسبه اللي عنده الفران ديال الضوء. اللي عنده الفران ديال الغاز راه كتشعلي غير من التحت حتى كيطيب الكيك، عاد كتشعلي من الفوق تيتحمر. اما انا كنشعل عليه من الفوق لتحت وكندير الفرفاره. من بعد ما طاب غنخليه حتى يبرد ونديرو في شبيكه. صافي غنقسمو على جوج. غنغلب الطرف الفوقاني، يعني الطرف الفوقاني كيكون رق من الطرف التحتاني. ضروري تخليوه حتى يبرد باش ما يتفرتش ليكم وتحكموا فيه كيف بغيتو. من بعد ما حليت الكيك على جوج، خديت العصير ديال البرتقال صفيته، يعني عصير برتقال بارد طبيعي، ما زدت عليه والو. غنسقي الكيك ديالي مزيان مزيان، ضروري تسقيوه حيت ما فيش الزيت، يعني الا ما سقيتوش غيجيكم ناشف، ضروري تسقيوه مزيان. صافي انا غنستمر نسقيه كامل. صافي من بعد ما سقيته خليته على جنب. بالنسبه للكريمه، درت الكريمه ديال الحامض سبق لي درتها معكم في القناه، غنحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. كتجي رائعه وكتجي لذيذه ناجحه 100% ديال معتمده عندي. وبالنسبه للكريمه الثانيه عندي كريمه ديال هولالا، يعني كريمه ديال هولالا معروفه ما فيها يعني فيها السكر، ما كنحتاج لا سكر لا والو، ديجا كتكون حلوه
خديت كاس ديال العنبه عمرته، وهي خصها تكون بارده. غنطربو مزيان حتى كتوقف، كتجي على هذا الشكل. غنخليهم على جنب حتى نخدم بهم. المهم الكريمه ديال الحامض ضروري خصها تكون بارده. صافي من بعد ما سقيت الكيك ديالي، خديت الناباج سخنته شويه. الطرف الفوقاني غندهنو مزيان بالناباج بهذا الشكل. يعني غير تبعوا المراحل كيجي هذا الكيك رائع كما كنقولوا، تحمرت الوجه سيرتو الا بقى حتى برد، وكيجي ساهل، يعني ساهل في التحضير. غنقسم هذا الطرف الفوقاني على 8، يعني كنحاولوا عليه غير بشويه. انا عندي هنا الموس ديال المنشار اللي فيه دوك السنينات رقاق من احسن. صافي انا نقسمو على 8 غير بشويه كما قلت لكم. خديت الكيك الطرف التحتاني حطيته في طبيصيل هكا ولا فاش غنقدمو. خديت الكريمه اللي طربت حتى وقفات، غندهنها من الفوق مزيان. يعني غندير الكريمه كامله، غنحاول نوزعها بشكل متساوي، يعني نوزعها من جميع الجوانب. غنحاول الفوقاني نعمرو، يعني بحال غنقببها، غتجيني الكريمه من الفوق مقببه باش يعطيني داك الشكل الجمالي ديال الكيك في الاخر. صافي من بعد ما كملت الكريمه البيضاء، خديت الكريمه ديال الحامض غنديرها غير في الوسط هكا في القاعده، غير في الوسط بهذا الشكل. صافي وغنبدا نهز الطروفه ديال الكيك ونحطهم. يعني ضروري تقادوا هاد الكريمه تجي مقببه من الوسط باش تجيكم الكيكه هكا بالشكل كيعطيكم بحال القبه هكا من الوسط، ما كتجيناش الكيكه مسطحه من الفوق، يعني كتجي مقبه شويه، كتجي طالعه. صافي انا غنستمر نستفهم بهذه الطريقه كما قلت لكم. هذه الطريقه سهله، ما قطعت معكم حتى مرحله. بصراحه هذا الكيك صاوبته شحال هذه تقريبا شي 2.5 عام، وكل مره كنصاوبو، يعني معتمد عندي، معروفه هذه الكيكه الالمانيه. صافي من بعد ما قديتهم استويتهم بهذا الشكل، كناخذ الكريمه ديال الحامض غنحطها من الوسط. كنحاول نوزعها ما بين الطروفه ديال الكيك وكنحطها من الوسط، كتعطينا مذاق وكتعطينا جماليه، كيجي الشكل ديالها رائع كيشهي. صافي من بعد ما قديتها واستويتها وستفتهم مزيان، هذا هو الشكل ديالها. غنحطها حتى تبرد ونقدمها. كيكه رائعه وسهله كما كتشوفوا، وهذا هو الشكل ديالها من الداخل، كتجي شهيه ولذيذه. نتمنىكم تجربوها، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. ولا عجبكم ما تبخلوش بارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وتركوا لي تعليق وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.